هذه ان شاء الله راح تكون في دراسة متأنيه، ان شاء الله يكون فيها cahier des charges qui va être minutieusement préparé باش على الاقل ما نضيعوش طرف على طرف. اللي المؤسسة اللي راح تتكفل بالغابه تلقى الارباح نتاعها، لانه علاش الارباح اللي تحققها نعاود نقول ماهيش ارباح ظرفيه باش ت recruter مستخدمين، هذه وحده، باش تشري معدات للحفاظ على الغابه، باش تقوم بعملية تنظيف دورية اللي تكلف ربما احيانا، فهي عندما تكون عندها مداخل اكيد انه راح تقوم بهذا الدور هذا. وعصفورين بحجر، من جهة اخرى ثاني نوفروا للعائلات فضاء نقي، فضاء نقي معنويا وماديا. ماديا ما الاطفال هذو ما يشوفوش مثلا مناظر اللي تشين مش للراي العام، non، للذوق العام، للذوق العام. لانه علاش درك هو مريح مع باباه لهيه يلعب sport ولا راهو ياكل ولا ويشوف قدامه نادر نتاع قرعه تاع الشراب، عمل ماهوش paysage. voilà، donc هذا هو الهدف من الخرجه نتاع اليوم، بعد ما درنا بعض العمليات على مستوى المدينة اللي ما راحش تتوقف ثاني، نقول بانه حتى نمسوا كل الاحياء ان شاء الله في عملية ممنهجه لنظافه المحيط والقضاء على البؤر السوداء نهارا، وكذلك التكفل بالاناره العمومية ليلا ان شاء الله، باش على الاقل وجه المدينة نسترجعوه، في انتظار انه في القريب العاجل كذلك ستنطلق بعض العمليات للتهيئه باش نكونوا ثاني في الصورة والراي العام يكون محضر. احنا خممنا باش في اشغال التهيئه، ولكن ما عدا الكهرباء اللي ربما ما تمسش اجزاء من النسيج العام، ماذا بينا نبداو بالبدايات. l'assainissement اللي راه شوية اليوم متدهور على مستوى ولاية تيارت، راح نبداو ببعض المقاطع اللي راح نعاودوا فيها اشغال الصرف لمختلف المياه الصحية، المياه الاسنة والمياه الصحية ومياه الامطار، باش على الاقل غدوه كي نتوجهوا الى اعاده نسيج الارضيات تكون الامور موش كي تحفر تعاود تلقى مشاكل وتبدا. فهذا بالدرجة الاولى. فهذه العملية ان شاء الله راح تكون مرتبه في الوقت، اكيد انه مع الاسف رانا في نهاية السنة، في انتظار انه يكون فيه الاعتمادات المالية في بداية السنة ان شاء الله، واللي راح تسمح لنا ان شاء الله باش يكون العمل ممنهج ويكون عمل ان شاء الله مرتب. ولكن الشيء اللي نقدروا نديروه دون تكلفة ماليه نديروه، ونظن انه العمل اليوم هنا ما يتطلبش اموال، كاين un matériel اللي راه disponible عند كل المؤسسات اللي متكفله بالنظافة، وكاين كذلك سواعد الخير، ماهوش سواعد الخير الجمعية، كل اللي راهم هناك سواعد خير، كاع اللي راهم هنا سواعد الخير، حتى من الطفولة هذيك الصغيرة هو كي يرفد علاش قلت سقسيت الطفل قلت شحال ترفد، واحد يقول لك 10 كيلو، واحد 20، واحد 30، انا كيهز sachet يعمروا بكرمكم الله بالقاذورات ويحطوا في مكان وضع القمامة، ان هذاك هو الهدف اللي راني نوصل ليه ان شاء الله. وبتضافر جهود الجميع نعرف باللي نحققوا نتائج ان شاء الله، نعرف باللي راح نحققوا نتائج ان شاء الله. مرة اخرى نشكر الجميع اللي اليوم جاونا هنا، نشكر كذلك وسائل الاعلام اللي بكروا اليوم باش يغطيوا الحدث هذا، وهذا دليل على ان المرافقة راهي لصيقه بكل ما يتعلق بالنهوض بالمدينة. احنا اليوم عندنا une perspective pour la ville، la perspective هذه كما قلت malheureusement رانا في la fin de l'année، donc ان شاء الله مع بداية السنة والحصول على الاعتمادات المالية، كذلك plus les reliquats اللي راح نتحصلوا عليهم بعض العمليات، راح يكون فيه ان شاء الله عمل موجه للمدينة للنهوض بالمدينة ان شاء الله، لانه ماذا بينا انه تيارت تسترجع البريق تاعها، تسترجع الوجه نتاعها ان شاء الله، وهذا بفضل جهود الجميع. مرة اخرى شكرا.